I told them just take one, minimize the risk. It's like that's what we want. Turns out they want the whole thing. He's running to them that we want the whole thing. Why? We get the biggest percentage of it. He was out. That's one of the هاي اليوم عندي قاعدة غير شكل. اليوم رح فوت على المطبخ بس اليوم بدي أعرفكم على شخص بحبه كتير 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 كتير. ست كتير مهمة. ست بنضلها بهيك تواصل دايما على الانترنت، بلحق شو بتعمل، بتلحق أنا شو بعمل. زرتها نسيت 3 سنين 4 سنين، قطع وقت كتير كتير بسرعة. بس ست اسمها سلام، عبالي أعرفكم عليها، عبالي نحكي عن بلدها، عن بلدنا، عن حبها للبنان، عن حبها لعربيتها، عن مطبخها، عن أمها، عن عائلتها، وعن هل هيك بتلاقوا كل حدا بيلاقي حاله فيها بطريقة أو بأخرى، وكيف وصلت لهون، نحن وين، وقديش لازم تجوا لعندها وتعملوا أشياء. عملت كل المقدمة. أول إشي أنا اسمي سلام الدقا، أنا عربية وكتير بفتخر بهاي العروبة. كتير مبسوطة أول إشي إني قابلتك أنتوني، عن جد كان حلم تنقعد. صحيح زرتني وإجيت لعندي بس كانت كتير صغيرة. لا أنا حابة أقعد وأعرف أنا شو أنت وشو أنا، أقول لك مين أنا. عندي عروبة كتير قوية، بحب لبنان كتير من قلبي. ولما بيسألوني حتى اللي بيتابعوني أنت من وين، بقولهم ما بنقدر نقسم أو نجزء هالثلاث مناطق أو بالأحرى أو الأربعة اللي هي بلاد الشام، من جبالها لجنوبها لشمالها بكل ما فيها من أشياء حلوة وممتعة وجميلة، وبتربطني فيها رباط كتير قوي. فبقدرش أقول بس أنا فلسطينية، لا أنا لبنانية، فلسطينية، سورية، أردنية، بكل المقاييس، وبحبها كتير. وعشان هيك عملت هالمطعم اسمه بيتبع اسم مريم، طبعا على اسم أمي اللي ربتنا على إنه نحن كلياتنا وطن واحد وشعب واحد. صدقا دائما كانت تحكي لنا هاي العبارة، وحبوا بعضكم معهم، تعاونوا، كاتفوا، تتقوا. فسميته بيت مريم على اسم ماما. اوكي، بس هو بيقوم بوصفات لبنانية، سورية، فلسطينية، أردنية. انت اول شيء انت من وين وكيف صرتي هون، وبعدين بسألك عن عائلتك مع لبنان. حلوين هول اساسا اللي عم يشوفون العالم كلهم سوا. انت من انت عربية، هيدا اهم شيء. هيدا اهم نقطة. انا قلت لك انا فلسطينية من قرية كتير صغيرة اسمها ترشيحة بشمال فلسطين. كانت كتير قريبة على الحدود اللبنانية. جميلة جدا، ما بقدر أوصف لكم إياها لأني أنا بشوفها بعيني بطريقة كتير مختلفة عن قد ما هي أقدر أحكي عنها. تركت طبعا ترشيحة، لما أمي تركت ترشيحة تركناها ورحنا عشنا بالأردن، وأنا مواليد الأردن طبعا. قعدنا 7 سنين، بعدين تركنا ورحنا على السعودية تنكمل مسيرة حياتنا لأمريكا، لو وصلت لدبي. هلأ أنا في دبي، فتحت المطعم. ليش؟ أنا عشت من 2007 بدبي وكنت عايشة بغربة. الغربة شو هي؟ غربة أهل، غربة لقمة طيبة، غربة بيت. عن جد حسيت فيها كتير كتير بالدول الأجنبية تحديداً. فلما أجيت لقيت بهالبلد بدبي، لقيت كتير شباب وصبايا بأعمار ولادي عايشين هون، بدهم تستقبلهم، بدهم بيت يضمهم، بدهم لقمة طيبة. إذا حدا موجوع يجي لعندي، إذا حدا تعبان يشكيلي، إذا حدا متضايق يفضفض لي. وصفت العلاقة بيني وبين الصبايا والشباب هون بهالطريقة هاي. حتى إذا عندهم شغلة لبريد دبي 2 أو 3 يمرقوا علي يقول لي طن سلام ما تقلقي علينا، إحنا رايحين مثلا على لبنان بشغلة وراجعين، رايحين على الكويت وراجعين. فعشان أكون مطمنة ومرتاحة إنه ليه صار 3 أيام ما مرق علي. فهيك صفت علاقتي. كم ولد صار عندك؟ كتير، قد ما هقول لك كتير. اللي بناديني ماما، اللي بناديني خالته، يعني عن جد أنا كتير فخورة بهالكم الهائل
من هالشباب والصبايا اللي بحسهم صاروا جزء من حياتي. شو سر هالكنباية اللي بتقعد عليها وبيجي بيقعدوا حد بيشربوا قهوة هاي بخبروك كنباية، ايوه كنباية هاي الأخبار. فشي الاسرار، الاخبار، الشكاوي كمان. بنيجي بنقعد هون كثير منهم بتغدوا بيخلصوا بعدين بيجوا شو رايك نشرب فنجان قهوة مع بعض، فبنقعد نشرب قهوة بنحكي شو ضايقه، شو مرق بيومه بنهاره، مين ازعجه، فبتكون كأنها جلسة مصارحة على هالكنباي. فكتير بحبها وبحبش غيرها لأنه صار فيها عليها حكايات وقصص كتيرة وأخبار وأسرار ما بيعلم فيها غير رب العالمين. القعدة عندك بتطول عمر، ما بعرف كيف بدي افسر، ما بعرف كيف بدي اقول لهم قديش بحبك، قديش بحب طريقتك، قديش بحب ضحكتك، قديش بحب اول ما واحد يفتح هذا الباب غير انه ديكور كثير حلو بيحس حاله فات على بيت سته. مش عم بقول انت كبيره، لا عمري 25 بس البيت بس البيت القديم، الكنبيه الحلوه، الاجواء الحلوه، والناس اللي جايين لهون ما حدا جاي يجربك. الناس اللي جايين لهون عم نشوفهم كلهم بيسموكي بالاسم، عارفين حالهم جايين ياكلوا، كل الجنسيات اسم الله هون وبرا، وبيجوا بياكلوا لقمه مش لقمه مطعم، لقمه بيت. شو هي لقمه البيت عندك؟ وشو يعني شو تعلمت من امك اذا فينا نقول؟ شو واحد بياكل عندك؟ كل اشي تعلمته عند ماما حاولت اطبقه هون. كل اشي انا بحبه بحب اضيفه للعالم. مثلا اذا طبخه ما عجبتني ما بنزلها انطوني، مستحيل، لانه انا ما حبيتها، كيف بدي اطعميها لغيري؟ عرفت علي؟ كل اشي طبخته وحطيت كل نفسي فيه بحب وصله لكل اللي موجودين عندي. لو كان شبعان ان شاء الله بمرق له بصحن صغير، شو رايك تذوق هالشغله، شو رايك تاكل هاللقمه، طب اسمع لا تطلبش كتير، بدي انزل لك شغله اليوم عملتها اي سوير من قلبي، مش لانه هو ما عنده محلات يروحها، اكيد عنده محلات كتير يروحوها، بس الكومبينيشن اللي موجود هون بين المحبه، بين الالتقاء، عن جد عن جد انا بحس اولادي فايتين علي. انا بتذكر انطوني لما جيت افتح المطعم ما كان عندي كاشير، فبدي اعمل ترايل، فبيدخلوا صبيتين بيقولوا لشرب اللي بدنا ناكل في ريحه حلوه، قال لهم بعدنا ما فتحنا. قالت له لا بليز وما عنا غير 40 دقيقه وهيك. عيط لي قال لي شو؟ قلت له تعالوا جرب عليكم. قال لي احنا 13. قلت له 100 اهلا وسهلا، ما بدي منكم شيء، رح اعطيكم كل واحد ورقه وقلم يقول لي شو بده ويقول لي شو حس. بعد ما خلصوا اكل برمت على الطاوله 13 ورقه. we feel like at home we eat mom food. واو. فقلت انا وصلني حقي، هذا اللي انا بدي اياه بدبي وبهالمطعم هذا، ما بدي شيء ثاني. المطعم كم سنه صار له؟ 4 سنين. 4 سنين. يمكن اول ما شفتك كنت من الاول بدايات. انا بتذكر كان عندك على الاكونت يمكن شي 1000 او 2000 فولو تقريبا. اليوم صاروا 170,000. طب كيف؟ ليش؟ والله ما بعرف. الحمد لله الحمد لله. كتير شوف انعرفنا كتير بلوجرز، صراحة السوشيال ميديا لعبت دور كتير كبير معي، ضافت لإلي كتير، بس صدقوني يا جماعة ما اشتغلت إلا بحب، وما كنت أفكر بقديش الرقم رح يصير ولا رح أوصل لهون. كنت أفكر قديش أنت رح تحب أكلي ورح ترجع لعندي ولا لا. هذا اللي كنت أفكر فيه. الحمد لله صار لنا اسم بالسوق، اسم عند كتير ناس. كل البلوجر صاروا صحباتي مع انهم قد اولادي وبيعتبروني زي امهم. كلهم بيجوا بدون ما انا اقول لهم تعالوا، خلص صار لهم كانه اتس ماست، يعني هذا بيتنا. عرفت علي؟ 74 رحت على لبنان وكانت سفرة العمر. العمر شهرين برمت أكثر مني؟ كنا صغار. شهرين برمتوا كل لبنان، يعني الليلة بضيعة ليلة بضيعة ليلة. كل تقريبا نقعد فيه ليلتين من جنوبها لشمالها. وعن جد يعني قديش حاتذكر ولبعدها كانه هلا الشريط عم بيمرق قدام عيوني. شو بتتذكر اذا بدك تحكي حدا تخبري اولادك اليوم عن انا بسميه احلى بلد بالعالم مع احترامي لكل بلدان العالم؟ شو بتتذكر؟ بتذكر من حاره عن جد من شتوره سندويشة اللبنه بعمري ما بنساها، ولهلا كل ما بنزل على لبنان لازم اروح اكل لبنه من شتوره. بتذكر عرابي بزحله لازم نمرق عليه، كأنه صار اشي بربطنا فيه قصص كثيرة. ونقعد على هالنهر على البردوني وناكل بوظة.
بتذكر صحن الفول اللي بحارة حريك بعمري ما رح انساه. سكر هذا المحل. سكر المحل. حمستيني كان على بالي. بعمري ما برح بنسى الطابور اللي واقف على الساعة 6:30 الصبح ونحن حاملين جاط الأزاز ناطرين الفولات. هذا الفيلينج بتمنى أولادي يعيشوه عن جد. كان يمكن أحلى ذكريات بعمري. كاس الجلابة من الروشة بعمري ما بنساها، يعني مستحيل. كعكة الكنافة بطرابلس بعمري مش آكلة قدها ولا زيها، ولفوا إياها بالجريدة بال74. يمكن لحد هلا طعمتها مش رايحة عن تمي، يعني انت وما لقيت زيها. يعني انت بتحكي عن لبنان بتدمعي، واحد بيسمعك بتحكي عن لبنان بدمع معك، يعني مش معقول. الايموشنز مش معقولين. مش قادرين نستمتع فيها أكتر عارف وأكتر. انه هيك الاستقلال؟ أي نو اليوم 22/11 اليوم عيد ميلاد الوالد الله يرحمه وعيد الاستقلال اللبناني، ودائما مربوطين في بعض هدول. مرة بالسنة بتقعد؟ لا أكتر بكتير. يعني هلا طبعا بالكورونا ما نزلت، بس بننزل شي 3-4 مرات بالسنة. يعني كثير بتعني لي أنا حقيقة. بعد فينا اقعد معك بعد شي 3 ساعات هون، بس انا بعتقد ناطرين نفوت على المطبخ ورح كفي اسئله. بتقعدوا معها بتتعلموا، بتقعدوا معها بتتسمعوا، بتقعدوا معها بتضحكوا، بتقعدوا معها بتصيروا تقولوا ليش عم بيجعني هون قد ما الابتسامه بتروح. بتقعدوا معها بتخبركم اخبار من القلب، ما بدها شيء من حدا، على رواق قاعده بتخبركم من قلبها، بتريحكم، تبسطكم، تسمع لكم. بحبك من قلبي. فوت على المطبخ. يلا فوت على المطبخ. صار وقت نطبخ ونتسلى ونتعلم على قد ما الانترنت رح يساعدنا. إن شاء الله. رح نحط التليفون يلي هو الواي فاي تبعنا برضه ونجرب نشوف شو رح نعمل. يلا جو. راح نبلش. شو بدنا نعمل؟ شو اخبار الكباب؟ يلا جيب لي اياه طبعا. راح نبلش بكباب حموده. ولا شي لحمه وفيها طبعا فات وبقدونس. هو ليش حجمه كبير؟ حجمها كبير لانه بتنلف بخبزه. اوكي. وبعدين بنرجع بنشوي الخبزه احنا بنعملها على ايدنا هون، بنشويها وبنرجع بنقطعها، بتصير زي شكل السوشي شكلها، فلازم تاخذ هذا الحجم. كل الاكل اللي بنلاقيه هون هو اكل بيتي، اكل ما تطور، ما انعمل له شيء غريب عجيب. هول هن لا هن اللي كنت اطبخهم بالبيت. فينا نقول لوفون يعني. ليفون، يعني يا. فلسطين، سوريا، اردن، لبنان. Yes. بيوتيفل. في اسم الله نتعرف على التيم 1 2 3 4 5 6. واو. في عنا جريل، عنا هوت سكشن. هوت سكشن، عنا فرن ايش؟ مظبوط. عندنا فرن مناقيش، عندنا الفول سكشن، عندنا الباس طبعا اللي عليه الطبخات الرئيسيه اليوميه اللي هو كل يوم بعمل فيه ديلي. الطبخات اللي عنا اياهم شو هن؟ الطبخات رح يكونوا اليوم يعني صون لبن امه شاكريه، والطبخه الثانيه يخلط بطاطا مع دجاج. يخنة بطاطا، شوربة عدس، يعني رز بالشعريه. عرفنا حالك. ذكرتني؟ كيف مكان؟ انت وين؟ عرفنا حالك. أدهم زيدان. علي صوتك، عم أدهم زيدان. اوكي. هذا من وين؟ من لبنان؟ من وين؟ من الشوف. من الشوف. هيدا ادهم من الشوف. هيدا صار لك هون جديد معقد. جديد. جريت. عندك حاسس في شخص من كل بلد. عندي من سوريا، عندي من سوريا، من لبنان، لبنان. عندي من الفلبين، عندي من الهند، عندي هم الفلبين، الهند، وسوريا ولبنان. روعة. اهلا وياكم. الله يكرمك. اسمك شيف؟ مدحت. مدحت. مدحت البليلي. اهلا وياكم. أهلين. يلا نحن عنا طبخة، عنا بلادي جور او بلادي صحن جور. يومي. صحن يومي. كل يوم عندنا- بيتغير. كل يوم بتغير، كل يوم طبقين. اليوم لبن امه وشاكريه، ببيروت بيقولوا مربى اللبن. اوكي. بتختلف بالتسميات، كله فيها بصل،
اللبن بيختلف من منطقة لمنطقة، اشي مريء كتير كتير، اشي بيكون كتير تقيل اللبن، واحنا هون عاملينه وسط. اذا حدا عايش هون بدبي وما بيطبخ بالبيت بيعمل دليفري؟ بيعمل دليفري وفي شيء كلهم. وفي شيء. ليش بدك تعمل دليفري؟ تعال بدك كلهم. تيجي لهون تعالوا تعرفوا على ست سلام. نسمع بعض. اكيد. لا الكنبايه قصر. في واحد يحجز مثلا محله يا في كتير ناس بتحجزها. الكنبايه. يا. يعني في انا اقول بس بدي اجي اقعد معك من 12 ل 12 ونص ما تاخذي حدا، اذا حدا ثاني بدي اقعد انا من 12 ونص. والله عم بتصير يا انطوني. الطبخة الثانية اليوم بسم الله الرحمن الرحيم. يحمي الدجاج مع بطاطا وكزبرة وثوم. يا طيب كم سنة سنة مطعم 4 شي نهار تخيلت انت وصغيرة انه انا بكرة تأكبر بيصير عندي مطعم؟ كان حلم. عن جد؟ كان عندي حلم وبرمت كل بلاد العالم وكل بلد ازورها. شو كنت اطلب من اولادي او زوجي؟ احجزوا لي اتعلم الطبخ تبع بلادهم. فانا بسريلانكا تعلمت، بالمالديف اخذت درس طبخ، بفاس بالمغرب اخذت دروس طبخ، بامريكا دخلت على مدرسه واخذت دروس طبخ. كل بلد سافرتها، بالفار ايست بالصين دخلت على كوكينج كلاس وتعلمت، بهونغ كونغ اخذت درس. تعلمنا بلا ما نمس بالاساس. يا اليوم ساعة حدا بيسألك اطيب اكل بالعالم بتقولي اكل امي؟ اكل امي. النفس، شو يعني نفس؟ النفس نحن يعني كلنا بنستعمله، يمكن نحن وياكم وكلنا بنستعمل كلمة نفس، في واحد يكون عم يستعمل the best ingredients ever بس ما بتزبطش. شو يعني نفس؟ انا بحس النفس هيدا مكتسب، مش انت بتشتريه، لا هيدا بيكون موجود سبحان الله. وبعدين اقول لك شغله، اذا انت بتطبخ من قلبك اكيد بدك تحط نفسك، مستحيل تعمل اشي بحب ما يطلع طيب. اذا حدا عم يفكر انا بدي افتح بزنس ما يضيع وقت ابدا. انا بدي اخدم الناس وبعدين احكي بالبيت. عن جد اللي حابب يفتح ما حدا يوقف ويقول لا بقدرش، الكل بيقدر والكل بده يتعب، لانه ما في شغل بلا تعب على الاطلاق. الكل بده يبذل مجهود مادي وشخصي ومعنوي. يعني انا بداوم هون كنت من الساعه 7:30 الصبح للساعه 11 بالليل لبين ما قومته بس على اجرين. هلا الطاقم كله ساعدني، ما في شيء. بنتك معك؟ بنتي معي طبعا، ايه، والباقي كله تحملني. هلا كلهم متعقد. مانجر من جون؟ مانجر لبناني. من جون؟ حبيبي لا مش من جنوب، من جون، من بلد من جون. لا من جون مزبوط. ايه فكرت يعني بعيط عليهم، بقبطهم، بغمرهم، بسايرهم. الحمد لله يكتر خير الله من ديوان لهلا بعدنا مع بعض. في بوزيتيف فايبز بالمحل بشكل مش معقول عن جد. بصرخ عليهم بس بياخذوها بعد احكي. بيمشي الحال. بنكفي بنطبخ. يلا بدنا نكفي، بدنا نشوف شو صار في بكرة 250 حمودي. شخص عم يحضر يتكلم. يا حبيب قلبي إلي الشرف والله، إلي الشرف. شو بدنا نشوف تبع حمودي شو صار فيه. يلا على النار بعده. ست سلام بنقول على انستغرام يدورونا بيحضرونا لايف على يوتيوب. أكيد 100%. احضرونا بليز أنا وأنطوني، إشي رائع لأنه هو رائع وهو بيعمل شيء كمان بحبه، فأكيد حيكون روعة. انت رفيق مني. حبيبي لايف على يوتيوب. رح ظبط حتى على الطاولة، ظبط لك إياها. هلا كباب حمودي بنحط متبل on the side. هو كان لازم بالنص. اوكي ليش؟ اونيون. كفيها مثل ما بتعمليها ما تعطيها.
اذا انا عم بعمل رز على الدجاج بلبنان وانت عم تعمل رز على الدجاج بالاردن، اذا انا عم بعمل كبه لبنيه بلبنان وحدا ثاني عم بيعملها بسوريا، شو بتفرق؟ من شو بتعتقد هيك الطعمات بتفرق حسب البهار. حسب البهارات. حسب البهار كثير بيلعب، يعني كثير بيختلف. هلا في بهارات مشتركه بيننا وبين كل الشرق الاوسط، بلادنا لبنان وسوريا والاردن، بس في اشياء كل انا لاني بطبخ زي امي، فكل إلها بهاراتها المميزه اللي بتضيفهم على اكلاتها. اكلتك المفضله؟ كل اكل ملوخيه بحب. اوه ملوخيه انا كمان. اي لاف ملوخيه. بس انا بحبها بتوم. انت بدون انا توم. بلا توم. بس بتعرف انا باكلها بلا رز، يعني باكلها بالمعلقه، مع انها تنفخ اول 5 دقائق بعدين بس بترجع بتجوع بعد 5 دقائق. ملوخيه، رز على دجاج، ورق عنب. ورق عنب كثير بحبه. في مش معقول قديش بتعرفي انا شو بقول؟ اكلنا بقول اتس سكسي كوزين، لانه كلها الوان، كلها اجواء، الوان، بهارات، خضره، منوع، مشكل، كثير غني الحقيقه. حقيقه كم بلاد بجور تقريبا صرت عامله لهلا او يعني هون كل شهر في عنا 30 يوم، ب 30 يوم طبقين، يعني 60 في 4 سنين. في كثير اشياء مكرره. بتقولي ما بقى عندي جواب، ما بقى إيه، عن جد بستسلم برجع بصير اقول له يلا خلصينا، يلا قولي شو بدك، بنرجع بيمشي بحالنا. يا مش سهل. اعطيني الايك. وين صار هذا الصاروخ الارض؟ يلا والفيدو. يسمع عن الشغل هون، في شيء كثير حلو هون. في ناس بتجي بتسألك هذا السؤال، اكيد بيسألوني اياه. شو هو؟ مثلا مين اخترع الكنافه؟ ومين اخترع هاي؟ ومين اخترع هيدي؟ وكل واحد بيجرب يقول انا اخترعته وعلمتها لغيري. شو بتشوفيهم؟ لا اقول لك شغله، في اشياء بيسك ما فينا ننسبها لنا نحن. حرام نضوع تعب غيرنا. في اشياء ما بنخترع نحن شيء الا مبني على شيء ثاني شفناه بحياتنا. ما بنيجي احنا معلمين هيك فجأة واحنا اللي بنخترع، لا، وما بصيرش ننكر اللي ورانا واللي سبقونا. فاكيد الكنافه في إلها مصدرها، الرز عجاج في إله مصدره، الحمص في إله المصدر تبعه. هلا نحن ممكن طورنا، ممكن ممكن غيرنا، ممكن ضفنا روحنا فيها. يعني انا بحس انا بعمل كباب وكل الناس بتعمل كباب وكل الكباب طيب، بس كل واحد بحط روحه نفسه. حمص بلا توم. اكبر غلط يلي بحط توم على الحمص. لانه بيروح لا بيروح طعمة الحمص. الحمص عبارة عن حمص، طحينة، ليمون، ملح، ذاتس ات، بدون توم. هلا رح نجيب الكباب ونحطها هون. هيدا الصحن شخص واحد؟ 1 portion please. والله حتى الباذنجان كل يعني فيك تاكل كباب فيك تاكل، وهيدا بلا توم. يا وين كباب؟ لا هاي فيها جهنم، بس هذا لا. بس حتى صورة ما شكله حلو. خلص لي هالكباب. واو سوبر اكسايتد، سوبر اكسايتد. من بعد ما برمنا كثير محلات، ناطر هيدي الزيارة من أول نهار. عجقنا بروجرام، رحنا جينا ناطر هيدي الزيارة من أول نهار. ناطرتنا على الكنبية اللي شفتوها برا، قعدنا صرنا ساعة عم نحكي قبل ما نبلش نصور. أنا وصلت هلا تقريبا على 1:15، صارت الساعة 2. وقعدنا وحكينا ودمعنا وفكرنا بتعقد. تعوا فور ايموشنال فود، تعوا فور كومفورت فود، تعوا فور تلتقوا بحدا مرتاح مع حاله مع الدنيا وبيعرف حاله شو بده، بيشتغل بحب وبغرام وبحنان وبده يبسط الناس. هيدا نحن، هيدا جونا، هيدا هو نحن مع بعض كلنا. بعد ما شوينا سيخ الكباب رح نلفه بهالعجينه. هيدا كباب على الحل، ما فيها شيء ثاني، ولا جبنه ولا شيء. اوكي راح نقيم اول ورقه هيك بنزيحها. جاينت كباب رول ملفوف بالخبزه. تعال من
من بعد ما تقصيه بترجع بتشفيها؟ بنشده وبعدين بنحمصه شوي على الفحم اوكي وبنرجع بنقلي سمنه وصنوبر ونديره كثير قوي شيء كثير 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 قوي هون شو عنا؟ كفته. كيف بتعمليها هيك مثل البرجر؟ ايوه تقريبا مثل البرجر عشان تكون الطريقه صغيره بس لازم تحمر الكفته تتسوي من قلب المشروع ما يكونش ني. طيب behind the scenes ورا كل امرأة عظيمة بنته يلي مخبية والله يعني I help her بأي محل بدها هي مساعدة. سوشيال ميديا ماركتينج موظفين عم جرب بس I cannot no way يعني we try. هلا حنورجيكم شيء التش اللي بيسموها مع السمنة كتير طيبة. عليها ويكم Thank you. Thank you so much. Thank you. اوكي وين صار هالصحن؟ يلا بنحمص الخبز شوي تستوي الكبسة من جوا. طبعا لازم تستوي اللحمه من قلبها، لازم الخبز شوي تتحمص تاخذ وقت شوي بس طيبه. يلا تعطينا رايك هلا. يلا بننطرها نروح دقيقه. بنشوف دغري المقيش منعيش يلا جيل. هلا بنرجع. فينا نصور الطاولة هون إذا بدكم. كتير حلوين الصحون، كتير حلو صحن الحمص. الصحون ملونين colors all the way. مش معقول شو حلوين. عندك فايده اطيب صح. الزيح الأحمر، الزرق، الحمص كيف محطوط. قديش حاسين فيهم نفس، قديش فيهم ألوان، قديش فيهم حياة. نحكي عن العجينة. خبرينا عن العجينة، خبرينا عن سر العجينة، قديش بدها وقت، كيف تنعمل، شو مكوناتها؟ العجينه ولا شيء هون عباره عن طحين وخميره وملح طبعا ومي. لازم تعطوها وقت بالعجن، بدها عجن منيح منيح ليطلع كل الهواء منها، وبدها تخمير كتير منيح كمان. يعني لازم تاخذ وقتها بالعجين ولازم تاخذ وقتها بالتخمير. بالبيت عندك كنتوا تعملوا فرن وتعملوا صاج تعملوا شو؟ لا عندي فرن وعندي فرن صغير على الكهرباء وعندي فرن على الغاز بالبيت ايام امي كيف كنتوا تعملوا؟ يا ماما كان عندها فرن، كان عندها اول شيء صاج تعمل لنا خبز مرقوق عليه، وهيدا مع الكب الني ضروري اتس ماست يعني، او مع المشاوي. تعلمت تهلك؟ تعلمت بس ما كثير وما عادش اقدر هلا. صعبة عن جد صعبة. بس العجينة بعدها هي زيتها من عند ماما البيت. من البيت. الزعترات من وين؟ الزعترات هدول من الاردن. زعترات الزعتر الاردني جيب من عمان، بجيبوا ورق بطحنوا ناعم ناعم وبحمص سمسم، حط عليه سمة، حط عليه شوية بابريكا حمراء، حط عليه شوية ملح. وفي ناس بتفركوا بالزيت. هلا اذا فركتوا بالزيت بس بضاينك لابو شهر زمان مش اكثر، لانه مع الزيت بتصير له طعمه بالاخر. فانا بتركه بدون زيت، بتركه بس ورق اخضر على الحل. في ناس بحطوا له ملح الليمون. هلا اذا كان السماق تبعك مش كثير حامض بحطوا له، انا ما بحط له، انا السماقات كثير حامضين. اذا السماقات مضبوطين ومش مغشوشين ومش ملونين ما بده شيء. رح نلف لهون كنفرجيكم الفرن اللي باقي. واو هيدا السر، هيدا السر، هيدا النقشه بالاخر، هيدا التغميج بالاصابيع لازم مزبوط. منقوشه مش مغنجه هيك ولا بتعطي طعمه ولا ومش منقوشه نقش. لونها حلو، لمعة زيتاتها حلوة. زيتي كمان من عمان. هيدي سوبر لودد منقوشة. منقوشة خليها تكون هيك. هيدي حطيتي زعتر لإلي ولعائلتي.
لا ما بحب امثل. ليش في شخص مبسوطين فيك ومش مصدقين انه عم أنا بتشهينا وعم مبسوطة. تحضر وانا عن مبسوط جد. فيك قد الدنيا. بدنا ندخلها على الفرن. ندخلها على فيها. الفرن. يا مدحت هاي تنجرب. يلا دخليها على الفرن. هاي دخلوها بالخشب. وين صار الكباب؟ واو اوكي. Here we go. بعد في اشياء وهيدي هي؟ لا بعد. بخلصنا هاي. لا وين السمنة؟ على مهلتنا. شو حلو شو حلو شو حلو. بسم الله الرحمن الرحيم. Oh my god. Oh my god. شوية صنوبر بعد. Beautiful. مسماعة على الوجه. واو. بابريكا شوي. هيك. لونها شو حلو. ما بتشبه علم لبنان؟ بلا. يلا وكل عام وهن بخير بعيد الاستقلال. Thank you, thank you, thank you. What the hell is this beauty? ورا ما لقوش أحد أقل من البيتزا 90 ثانية. صار لها جاهزه 5 دقائق. طلعوا ديش غنية. طلعوا وقفتها أول شيء، طراوتها من تحت، مقدوحة على الميتين، محمصة على الطرف، عجينة سوبر سوبر طرية، زعتر كفاية، يلا إلي. هيدي بدها معها صحن لبن. لبنة وبدها بندورة وخيار. أكيد. يلا. رح نحط لك صحن، شو رأيك تجرب؟ رائعة رائعة رائعة. خايفين احرق دمي بس. هاي شو الريحة؟ مش معقول. صحتين وهنا. معقول. يعني أنا مخدية بتحسوا حالكم هيك عبالكم تحطوها على خدكم يعني. لما توني يا واو. ياكل عندي ويقول ياي. طبعا هذا فخر لإلي وين؟ لأنه بيحكي عن الأكل بحب وبيشتغل بحب وبدور من منطقة لمنطقة عن جد بحب. يعطيك ألف عافية. بعد ما خلص الزيتات شربنتها العجينة مزبوط، دقيقة لدرجة بلا ما تعضم. ما بعرف كيف بيعملوها. الزعترات كنت كتير خايفين بالاول انه اسم الله كتار رح اعمل حرقه، ابدا فيتين بعضه مزبوط. حموضة السماع عم تحرق لي لساني شوي، فيري بليزنتلي. تطعجوها طعجة كتير خفيفة. طلعوا كيف شربانة مزبوط، لقمة ما بدها غير شوية لبنة وحتى بلا لبنة. Unbelievable. I love it. I love it. لازم تجرب تجيب هيك. اوعى من فضلك على منقول الثاني. نعم. يلا جاي لعندك. سمنة وخبزة محمصة وكفتة سوبر جوسي ثيك.
واو. معقوم. قشرة السمرات والسمنة اللي عم بتنقط مثل كانوا عم تاكلوا فتة. البابا غنوج رائع رائع رائع. كفتة سوبر جوسي حتى لو سميكة ابدا ما ناشفة من برا، كتير مستوية من جوا. الخبز الشرباني كل السمنة مثل كانكم عم تاكلوا فتة عن جديد. واو. هيدي الكفتة شو؟ هذا عن جد عن جد واو. صحتين وهنا. كتير كتير حلو. كتير كتير يلا حلو. صحتين وهنا. كتير حلو. هاي الخبزة الصحن مع الاحمر في قلص منه. اذا عبالكم تشوفوا قديش روعه لازم تروحوا على انستغرام وتشوفوا الالوان وتشوفوا قد ايه عم نعمل شيء حلو هون وقديش الصحن بيحكي عن حاله. يلا ياي فريش بريد. قولي لي شيء، ما بعرف، قولي شيء، خبرينا عن احلى لحظه تفتح الرغيف وتطلع هالهب منه هالدخنه، يعني بيكون عندي هيك سعاده لا توصف. واو. شفتوا الزيتات والحمصات واللحمة الصغيرة. بنعمل معد. كلوا طعمة يا الياس. شي جنون، لا طيبين. شي مش معقول. رح واو عن جد واو. بدكم تشوفوا شكله كيف عم عيونه دبلوا رح ينام. ثانك يو. رح اشتك الكاميرا ورح تروح تاكل كفتة قبل ما حدا يستحليها لانه مش معقول. ولقمة زعتر ضروري. يلا صحتين وهنا على قلبك. طب كيف؟ ليش؟ شي كتير حلو. عن جد كيف انت بتعمل هيك؟ لانك بتحب. اكزاكتلي. عن جد ذات الشيء. كتير مبسوط. وانا مبسوطه فيك. عنا شي بعد او بنودعهم او شو رح نعمل؟ بدنا نعمل ام علي مع بعض كتير طيبه كمان وما فيها لا تومه ولا بصل. نو جارليك نو اونيون ورح تكون كتير طيبه. واو. يا. I'm excited. يلا اول وحده عليها 2 دقيقة صارت على 6 ما بدك تدوق الفلافل؟ نعمل لك. أنا ما بقدر. مبلا ده شو؟ مبلا. أكيد. يا بلا. I'm sorry. لا رح اكل هون وما بدي شي تاني. ها اجوا اللبنة. هلا بلش بناكل. فيها اونيون. ام علي، شو هي الام علي؟ شو واتس انسبيريشن كمان؟ هلا ام علي مصريه وبامتياز، يعني ما فينا نحكي الا هيك. هي عباره عن اختلفت الناس بطريقه العجينه. طبعا بيعملوها من المشلتت، بيعملوها من الرقاق، بيعملوها من الكرواسون. طبعا طورت الحياه وصارت اسهل. انا بحب اعملها بالبيف بيستري. ليش؟ لانه فيها نكهه زبده طيبه، فاحسن ما احط زبده خلص زبدتها منها وفيها. فبحمص عجينه البيف بيستري وبحطها بالفخاره بهالشكل. بالضبط هيك. اهم اشي كنا نحط عليها سكر. بنحط سكر، بنحط حليب، بنحط فريش كريم، بنحط شوية حليب نسلة، نخلط هاي الخلطة هيك مع بعضهم. نجي لهون سوري، نحط مكسرات، نخلط شوي لجوا
بنغنجهم شوي. بالضبط، شوية صغيرة بهالشكل هاي. بعدين بنخلط هدول مع بعض. بندير، واهم شيء لازم تكون جوسي ومسقسع بالمي، مش بالمي، بالحليب وبالقشطه، بالليكويد يعني. بالليكويد اكزاكتلي، بالسوائل. نرجع هلا نضيف نحط هاي المكسرات على الوش، بندخلها على الفرن، بتاخد تقريبا 15 دقيقة. بعد ال 15 دقيقة نطلع انا وياه. انا بالوقت هاكل ولا منين؟ حط شيء غير شكل. صورة غير شكل. بس خبرك خبريه انت ما في تاكل اليوم، هودي العيله كلهم هتطلب غيرهم صفر. كثير طيب، كثير طيب. علم لبنان نعم. يلا السلام لبنان. ناخذ لها صورة وبدي اقول اليوم ثانك يو لكل المودريتورز يلي عم بيتابعوا الشانل. مش عم نقدر نقدر نشوف الكومنتس اليوم بالابلكيشن. بدي اقول ثانك يو المودريتورز يلي صار لهم اكثر من 8-9 اشهر بيلاحوا هالشانل وبيتاكدوا انه كل شيء مضبوط. وبدي اقول هابي بيرثداي لماري اللي عيدها اليوم. سو بتحبوا تشوفوا اسم ماري خوري، بنقول لها هابي بيرثداي. هابي بيرثداي ماري، كل عام وانت بألف خير يا قلبي حبيبتي. جيك هابي بيرثداي بالسلام. وكل يوم حدا عيد ميلاده كل عام وهو بألف خير يا ربي بكل العالم. فيك تزحلم الخيال شوي. ميرسي. اوكي، نعمل لبنه بعد وبنرجع بعدين بناكل دسر. مثل ما شايفين هي هيك الخلطة السحرية. رائعة. صحبين ما عم تقسى، ما عم بتعضم، ما عم كثير مبسوطة عن جد. معقول. واو. تيلف أنطوني 700 مطعم، 7000 مطعم ويذوق المناقيش ويقول منقوشتي طيبة عن جد. واو، ثانك يو أنطوني انك حبيت. رائعة. ثانك يو سو ماتش والله العظيم. 12/10 اوه ام سو هابي. عن جد. ثانك يو. هاي فريش بطاطا مقلية، فريش. ما عندي بطاطا هاي كيف frozen هاي؟ أبداً. هاي هيك. بالضبط. هاي هيك. أيوة. يلي ما اكتشف هيدا الشيء مروح حاله كتير. عم تاكل قطامه. من النهار اللي بتاكلوا بطاطا مع حمص بتوقفوا تفوتوا كاتشب على البيت. عن جد. صحبين. نقلوا ميرسي. يا اكثر من 43 دقيقة 45 دقيقة. أنا كتير مبسوطة باللي صار اليوم عن جد، وإن شاء الله رح أنزل على لبنان ورح أعمل برمة مع أنتوني وإلي الشرف. وعد. كتير مبسوطة فيكم بكل اللي تابعنا، واللي ما قدر يتابع إن شاء الله المرات الثانية. بحبكم قد الدنيا. ثانك يو أنتوني لأنك وصلتني لعدد كتير كبير. ثانك يو. بالعكس ميرسي انا قبلتك تستقبليني بمطبخك. ميرسي انا حضرته هالست بتعقد. ميرسي لكل الشباب. بنقول لكم باي. بدي بس اسمحي لي بليز، بدي اقول لك حبيبي ثانك هلا يو سو أولك. ماتش. يلا باي. ثانك يو. باي باي. عندي كفتة وعندنا قعدة غير حنقعد شكل. برا وإذا طلعونا الأغراض لبرا